مبروكين الفوز، مباراة صعبة قدمتوا فيها كل حاجة، ما هو القادم؟ اكيد عندك الحق، مباراة صعبه. المنتخب السوري منتخب منضبط تكتيكيا، كيلعب بواحد الروح، هذا الشيء ابان عليه من خلال المقابلات بثلاثة اللي فاتوا. و كنظن على انه كان واحد المنافس قوي بالنسبة لنا اليوم. حنا عرفنا بان يمكن المفتاح المقابلة كيكمن في الحفاظ على الكره، la conservation du ballon، يكون كل مقابله افضل من المقابلة الاخرى. كنشكر الرجال على النفس ديالهم، على الروح ديالهم. عندنا لاعبين اللي منهوكين بدنيا، ولكن مع ذلك كي compenser يو بالقلب ديالهم وبحب الراية الوطنية والدفاع على الالوان ديال كره القدم المغربية، فشكرا كثير لهم. المواجهة القادمة تتمنى الجزائر او الامارات؟ والله ما يعني في هاد، كما قلت لك، في هاد الادوار هادو كيوليو جميع المقابلات كيوليو غير كل شيء صعيب. اي ما حدنا كنزيدوا في دور موالي وحنا كتزيد الصعوبات اكثر. ف الفريق اللي غادي ينتصر هو اللي غادي يكون استحق الانتصار، غادي نخوضوا معاه المقابلة ان شاء الله. نقول مبروك المنتخب المغربي، ونقول المنتخب السوري معوضين خير ان شاء الله. وعن نفسنا احنا كمذيع تلفزيوني اهنئ نفسي اني شفت مباراة من الطراز العالي والقوي. انا من الجمهور اللي يحب الشراسه والقوه والقتال حتى الرمق الاخير، وهذا ما شفته من اسود الاطلس واسود قاسيون. لعبوا مباراة قوية جميله، يستحقون التصفيق، يستحقون التقدير، يستحقون الاحترام. مباراة قدموا لنا الوجبة الكروية الدسمة اللي احنا دائما نتمناها في مبارياتنا وبطولاتنا.